من أعظم ما جاءنا به الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم وكان بنفسه مشتغلا به قضاء حوائج الناس الذي تقوم به مصالح الناس والمجتمعات. والله تعالى دعانا إلى هذا، قال لنا: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وأنب ولام من قصر في هذا فقال: الذين هم يراءون ويمنعون الماعون، يمنعون المساعدة للناس. ومما قال الحبيب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في المعنى الراقي جدا الذي يربط الإنسان بالله سبحانه وتعالى مباشرة في قضاء حوائج الناس، قال: الخلق عيال الله فأحبهم إلى الله من أحسن إلى عياله. الخلق كلهم عالة على الله سبحانه وتعالى، فكأن الإنسان المحسن إلى هؤلاء الخلق لا يعاملهم هم، هو يعامل ربهم سبحانه وتعالى في علاه. ومن المعاني العظيمة التي علمنا إياها رسول الله صلى الله عليه وسلم قوله: من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. وفي رواية فرج، إشارة إلى أنك إذا قضيت حاجة الإنسان الله سبحانه وتعالى بنفسه يتولى قضاء حاجتك، فإذا لك حاجة اقضي حاجة الإنسان يقضي الله حاجتك. من المعاني السامية في قضاء حوائج الناس حديث جميل جدا، قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: صنائع المعروف تقي مصارع السوء. سبحان الله، إذا يوم من الأيام حصلت لك مشكلة أو حادث أو قضية ينقذك الله سبحانه وتعالى منها، فتجد هذا بسبب معروف سويته في حياتك، إما نفقة أو صدقة أو خير عملته مع أحد من الناس. كان صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في حياته مشتغلا بقضاء حوائج الناس، حتى أن السيدة خديجة رضي الله عنها لما جاء رسول الله من نزول الوحي وهو يرتجف خوفا من الحالة التي نزلت به، قالت له: يا رسول الله، والله لا يسيئك الله أبدا، فإنك لتحمل الكل وتقرئ الضيف وتكسب المعدوم وتعين على نوائب الدهر. يعني ذكرت الصفات كلها التي فيها خدمة للناس، دلالة على أن هذه فعلا تنفع الإنسان في أن تصد عنه كثيرا من السوء وتدل على خيريته. النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يمشي في السوق فتأتي المرأة أو العجوز أو الجارية الصغيرة فتطلب حاجته، فيترك حاجته هو ويمضي معها، يمشي معها في قضاء حوائجها، حتى أنه وجد جارية صغيرة في السوق تبكي فترك حاجته وكان يريد أن يشتري شيئا من السوق، فجاء إليها يسألها فقالت: ضاعت علي دنانيري، فاشترى لها بضاعتها وحملها معها وذهب معها إلى بيتها يشفع لها في تأخرها عند أهلها وعند أصحابها، حتى من شغله بذلك ذهب يشفع لعبد كان متزوج من أمه وطلقها، فذهب رسول الله إليها وهي بريرة فقال لها: يا بريرة، إن فلان يريد أن يعود إليك. فقالت: يا رسول الله، هل هذا أمر؟ فقال لها: بل شفاعة. فقالت: لا أريده يا رسول الله، فتركها عليه الصلاة والسلام. لكن كان عليه الصلاة والسلام دائما مشتغل بهذا، وكان هذا حال كثير من الصحابة، حتى ابن عباس والحسن بن علي وغيرهم، كان الواحد منهم يذكر أن من أحب الأشياء عليه أن يسخر الله له إنسان يكون له حاجة فيقضيها. هذا من أحب الأشياء إلى هؤلاء الصحابة، لأنهم تعلموا هذا من رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. حاجات الناس حولنا كثيرة جدا، يمكن أن نتفقد أحوال من حولنا من الناس، أن نتفقد أحوال بيوتهم. يمكن أن أقضي حاجة إنسان بسيارتي ما معه سيارة، يمكن أن أحمل له شيء ما يستطيع حمله، يمكن أن أقضي له معاملة ما يستطيع أن يقضيها، يمكن أن أساعده في تدبير شأن بيته، يمكن أجد امرأة ليس عندها من يشتري لها بضاعة من السوق. من الأشياء المهمة في قضاء حوائج الناس تفقد ذوي الاحتياجات الخاصة. الحبيب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أخبرنا أن من قاد أعمى 40 خطوة غفر له ما تقدم من ذنبه.
يمكن أن أساعد الأعمى، أعطيه مسجل يسمع فيه، آتي بكرسي للعاجز، آتي بعكاز للكبير في السن. أشياء كثيرة كثيرة جدا منطلقها أن أفكر وأتفقد ماذا يحتاج من حولي من الناس، وهذه هي سنة رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. من قضاء حوائج الناس إنظار المعسر، يعني الصبر على من تأخر على الإيجار، قضاء دين المديون، مساعدة المحتاج، كلها هذه من مفهوم إنظار المعسر. علمنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن نقابل الإحسان بالإحسان، قال لنا من لا يشكر الناس لا يشكر الله، وعلمنا أن نقول للمحسن لنا جزاك الله خيرا، وعلمنا فقال لنا من اصطنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئوه به فادعوا له حتى تعلموا أنكم قد كافأتموه، يعني تدعوا له حتى تشعر أنك فعلا أديت جزاء هذا الإنسان الذي أحسن إليك. هكذا كان رسول الله كل حياته ماد يده، باسط يده صلى الله عليه وسلم لمنفعة الخلق، حتى لو تتبعناه لوجدناه كله خير للأمة، يقابل الإحسان بالإحسان ويبتدئ الناس بالإحسان عليه الصلاة والسلام. فأشبهنا وأقربنا إليه سيكون كذلك متتبع لحوائج الناس، قاضي لحوائجهم. إذا وجدت في نفسك هذا المعنى تعرف أنك قريب من رسول الله وقريب من معنى قول الله: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.